جاهرت باسمك لم أكن رعديلا، جاهرت باسمك لم أكن رعديلا، إذ كنت في طي الحروف فريدا. وتلوتك النبض الأجل بعالمي، إذ كنت في أدوائنا التضميدا. وقرأت باب المجد من أعطافكم، فوجدت نهر المكرمات عميدا. وصدحت من لب البراءة إنني أهوى بك التهليل والتحميدا. ونقشت في قلبي مآثر حبكم، وبها أجابه حاقدا ومريدا. وهززت جذع الشوق حقا فانثنى عن سيد بل ما أتاه سديدا. يا والد الزهراء أنت حياتنا، نحياك نبضا وارفا امليدا. متفرد كالشمس يبعث وهجه سيان، يهدي فاهما وبليدا. وصهرت أعتى المرديات بمسحة وببسمة أخرى تعيد رشيدا. يا أشرف الدنيا بحمل رسالة قلبت ضعيف العالمين حديدا. صغت الكيان الغض يا نبع الهدى، ومضيت تزرع في الحشا تعميدا. مذ كنت في الرحم الحنون تطلعت روحي لتقبس من رؤاك حصيدا. خذني إليك حشاشة أودى بها حبل الغرام وأرغم التنكيدا. خذني إليك، خذني إلى شط الكرامة تاركا أحلام دنيا لا تريد شريدا. يا لحن أوتاري ونايا كرامتي، بل عذب موالي وجدتك عيدا. كل القوافي الشاردات تجمعت مثل الفراش لتنهل التوحيدا. فغرورقت آي الحقيقة لحظة إذ أمها المسرى إليك وحيدا. يا أيها المختار أنت حبيبنا، يا معبرا يهب الحياة البيدا. يا بدر داجية النفوس وملتقى نهج السماء وسيدا وعتيدا، أنت الذي صنع الخلود بنغمة غمرت ديار الطالبين مزيدا. تشتاقك الأفياء أنت دثارها، إذ لم تزل في الخالدين جديدا. منك استقى الإلهام جوهر آيه، إذ كنت في روح البيان أسيدا. أأبى البتول، أأبى البتول وكلنا بك نحتفي. يا من تموسق في الحياة شهيدا، نظراتي الخجلة رأتك حكاية، روضت منها ما رأته شديدا. كلماتي الجوفاء لولا نفخكم ما أزهرت دنيا النقاء نشيدا. صرخاتي الخرساء لولا فيضكم ما أرسلت للعالمين بريدا. خطواتي الشوهاء لولا مجدكم ما أثمرت حلو الحصاد أكيدا. نبضاتي التعبات لولا نفحكم ما أيقظت حالي وصار سعيدا.
وسددت ترحالي إلى حيث الصبا مني يقشع واهجا وجليدا. يا جعفر مولاي أستجدي الندى من غيثكم حتى أنال رغيدا. فرأيت مشكات النبوة عندكم قد أبهرت للظالمين قعيدا. يا سيد الدنيا وزهوة حالنا يا رائعا فوق التخوم رهيدا، لك من إله العرش وافر نوره إذ لم تخف ظلما أتاك عنيدا. أنت الذي عرف النفوس وبطنها ومضى بها ثبت الجنان وإيدا. كل الصفات من المهيمن منحة أورثتها نسخا فكنت رشيدا، ونثرتها في الكون بذرة عارف أمست على سمع الزمان قصيدا. ومسيرة فوق الدهور كتبتها ملأ تضخ الصبر والتمجيدا. كالعطر من نبع الورود نميره أعطى الحياة مباهجا ونضيدا. فيك الشجاعة والبسالة والتقى يا روعة لا تقبل التعديدا. بل قلتها فوق الهزاهز معلنا لا ماكرا يبقى ولا عربيدا. مولاي يا طعم الهناء لمهجة ظلت تكابد واهما وعبيدا. مولاي هذه أسطري ويراعتي وعيوني النعسى رأتك وصيدا. أؤلام في حب ونورك أؤلام يا فجر القوافي برهة وأنا أراك الحلو والقنديدا. إني أنا المطرود داهم خاطري زيف قريب العهد ليس بعيدا. موجاته الحمقاء جالت بغتة حتى تنادي الغل والتحشيدا. هي من قريش ها هنا وعجيجها ذؤبان غدرا تقتل التسهيدا. أن اتجهت وجدتها في عالمي مثل البغاث تحاول التشديدا. فيها أبو سفيان ثور حراثة من حقده الأعمى يكون يزيدا. أوباشه اللعناء محض دعابة صنعوا البلايا الزائفات قديدا. وصحائف غاصت بكل وقاحة نحو الدمار وتقصد التبديدا. رفع ابن آوى سيدا ومشوا به فوق الرقاب وأطلقوا الترديدا. يا ويلتاه وهندهم لما تزل في معشر الحمقى تبث مزيدا. هذه ديار الظالمين إذا بدت يا ليتها خسفت وتلقى وعيدا. لكنني والله أمشي واثقا لا أرعوي غدرا كذاك سنيدا. بعضي وكلي غارق في حبهم رباه فارحم شاعرا غريدا. ماذا على من ذاق شهد ولائهم أولا يعيش مع الخلود حميدا. تأتي الدهور وتنقضي بصهيلها ورسولنا ملء الزمان مجيدا. وإمامنا للمجد كان سنامه مسك الختام أقولها تأييدا. صلوا على محمد وآل محمد.